انجح في حياتك. واصلين نحكي لكم على بزنس ينجم يدخل لكم برشا فلوس، اللي يسمعوا فينا الكل ينجموا يدخلوا في حاجه اسمها البيع المباشر والا الMLM. باش يحكي لنا عليه صاحب اكبر شركه تونسيه متاع بيع مباشر RVA، شركه تبيع على الكتالوج. عندها اليوم اسمعوا مليح أكثر من 100,000 موزع. شركة تأسست في 2013 ورقم معاملاتها اليوم ببضعة ملايين دنانير. بحذايا مؤسس الشركة صادق العريبي. مرحبا بك سي صادق. مرحبا بك، مرحبا بالمستمعين شمس FM. مرحبا. بعد لحظات صادق العريبي نحبك تفسرنا كيفاش، خاطر يهمني ياسر يعرفوا اللي يسمعوا فينا كيفاش هو يسمع فينا ينجم يدخل فلوس. هذا المحور الأساسي اللي باش نحكيو عليه، كيفاش ينجم يربح فلوس هو من خلال البيع المباشر. أما قبل قدم لي RVA. من هي RVA؟ بارك الله فيك. اونتر اوتر يجم يربح فلوس وحاجات اخرين، مش فلوس برك نحكيو عليه بعد. RVA هي اول مارك عرب تونيزيان دو فون ديريكت. دونك ديجا موجوده الفون ديريكت في بلادنا، في البلاد العربيه اكسترا. ما فماش ماركات محليه. دونك هذه ديجا كانت بدايه وكانت ان انوفاسيون اني بدينا فيها، باسكو المارشي هذا تو نحكيو عليه كبير برشا، ويلزم احنا نكون عندنا ماركات باش تاخذ فيه اون بار دو مارشي محليه وعالميه. ثاني حاجه بعد 7 سنين تقريبا توكا RVA هي ليدر، هي نيميرو 1 في تونس في البيع المباشر. هي توب 300 في العالم، هي 295 مونديال رغم اللي تبيع كان في تونس. هي توب 20 في العالم في لي سوسيتي MLM في الفيسبوك تولكن اباوت. ما تقداش الانتراكسيون البارتاج متصور في تونس بركه، واحنا ديما توب 20. وفي مارس كنا نيميرو 8 مونديال في الفيسبوك تولكن اباوت، باش تشوف العباد قداش امبليكي، قداش معناتها البارتاج اكسترا. حاجه اكسبسيونيل على الاخر. نو سوم توب 30 او موند اذا كان ناخذوا لي سوسيتي ولي مارك MLM اللي يبيعوا كان في بي. اي اونفان واللي هي لا بلوز امبورطونت، نو سوم نيميرو 1 او موند اذا كان ناخذوا لي شيفر دافير بارابور او PIB نتاع البي اللي تبيع فيها ولا لي بي اللي تبيع فيها. شركه كيما هكا تعملت في 2013 صادق العريبي، اليوم عندها اكثر من 100,000 موزع. كيفاش نجمت تعمل هذا الكل؟ قبل هذا الارقام باش يكونوا واضحين، هما يوصلوا حتى ل 200,000. فما عباد تنجم تدخل وما تعديش كماندا. دونك هما نوريو اللي فما برشا 10,000 اليوم انتريسي، وفما شكون يتعدى الاكسيون، فما يقعد خايف ولا يقعد يسال اكسترا. صحيح اكثر من 100,000 اللي هما او موا عداو ان كوموند. لكن نزيد نقول لك انا ديزانفورماسيون، فما 20,000 فوندور شاك موا كي سون اكتيف، وذوما يربحوا فلوس بالفونت. خاطر يربح الفلوس اذا كان نحكيو ربح فلوس بطريقتين. كي تبيع باسكو انت تشري افيك ان ريدكسيون دو 30% اللي تربحها. 20,000 هذوما يربحوا فلوس بالفونت. داكوردو. الجام مويان الجام مويان دام فوندور، فما شكون يربح مليون، فما شكون يربح فلوس. مهم هذا. الجام مويان هو 120 دينار تاع 20,000 هذوما. معناتها فما معدل الربح بالفونت هو خاطر شو الربح في RVA اكثر في البريم وقت اللي تكون عندك ايكيب. هذا بالفونت المعدل 120 دينار في الشهر معدل. دونك كمعدل. دونك 20,000 تشوف انت تعطيك فكره على كيفاش RVA قاعده تعطي في مورد رزق لبرشا عباد، والا اضافه على مورد ديجا موجود. داكوردو. لكن نزيد اكثر من 1500 منهم يربحوا اكثر من 300 دينار. دونك حاجه مهمه برشا. لكن الربح اللي اكثر في RVA هو في وقت اللي تكون عندك ايكيب، وقت اللي تكون عندك مجموعه وتشجعها وتفورميها اكسترا. هنا عندنا اكثر من 5,000 واحد عنده بريم باغ موا. داكور. وهنا فما شكون بو اتاندر ميم لي 20,000 دينار باغ موا. نعم 20 مليون في الشهر. وفما بيان سور لي 10، فما لي 8، فما لي 5، فما 3. اللي امبورطون دو سافوار لا موين. لا موين elle est de 200 دينار. علاش؟ خاطر فما برشا اللي يربحوا 40 50 20 افي كو بيان سور مش برشا الناس اللي مثلا تقريبا مئات يربحوا فوق ال 100 دينار. حاجه مهمه برشا. فوق ال 1000 دينار كل شهر بالمئات. داكورد. اقل من 100 يبيع. يعني نحكيو على سا ريست اون يتسمى بيع على الكتالوج، معناها هكا ولا شنو تبيعوا بالضبط؟ احنا عندنا 4 جام، عندنا لا كوسميتيك ناتوريل، عندنا المكياج، عندنا لي بارفان اي لي كومبليمون اليمونتير. دونك هذوما هما RVA معناتها ار سي ارغون فيا سي الوي فيرا. معناتها عملنا على الكاليتي. دونك وقت اللي بدينا راهو نذكروا بدينا ب 12 برودوي، ماناش معروفين. معناتها عرفنا اون دوا ميزي سور لا كاليتي، ومش كاليتي عاديه. RVA حتى كان نهار مش تنحي برودوي باسكو شافته بوتيتر ماهوش متميز على الاخر. ما نقولوش متميز شويه، متميز على الاخر. لازم يكون سوبيريور
للمنافسين باش انت تكون عندك اضافه كبيره، خاطر احنا نحبوا كي تدخل للدار الدار هذيك تعاود تاخذ ارفيه، وذاك اللي جراه هو، وذاك هو يعني مش كأنه واحد يحصل معناها يعني جربت خذيت خاطر شفت وجا واحد حكى لي وكذا وشرب لي مخي وخذيت برودوي اما من بعد ما عادش نرجع. سي با سا دو تو، با دو تو، سي لو كونترير. داكور. دايور 5 من منتوجاتكم تم اختيارهم منتوج السنه. صحيح. 5 من المنتوجات اللي تبيعوا فيهم على الكتالوج نتاعكم. صحيح. اكثر شركه تونسيه واجنبيه خذات دي برودوي دلانيه هي 5، ومنهم ان برودوي اللي هو 2 فوا دي سويت اللي هو لا بيزونت اللي هو البست سيلر نتاع ارفيا. شنو يفسر هالنجاح صدق العريبي وخاصه بسرعه كي نقولوا شركه تعاملت في 2013؟ شنو يفسر النتائج اللي كنت تحكي فيها هذه الكل؟ والله فما 3 حاجات. لو كنت تقول 3 حاجات. اول حاجه هي ايماننا بالريسورس هيومان، وكي نقول الريسورس هيومان مش الريسورس هيومان بمعناها التقليدي نتاع البيرسونيل هكا، لا، الريسورس هيومان اي انت علاقه مع واحد تخدم معاه، فما علاقه بيناتكم نعطيوه دو لامبورطونس على الاخر. بارتنير، سوسيتي دانفورماتيك نخدموا معاها، سوسيتي ترونسبور، البيرسونيل، لي كونسي، علاقتنا بهم علاقه شراكه، وهما ils se rendent compte rapidement, on leur donne beaucoup d'importance. العباد في ارفيا كي يقولوا في ارفيا فاميلي هذوما اللي قلت لك عليهم كي يجينا اللي يخدموا في الانفورماتيك ولا يحسوا بروحهم في دارهم، لي كونسي يحسوا بروحهم احنا لاهين بهم. شفت هذا يعطي حاجه، يعطي سحر، يعطي، وهو تابع لملام كله فيه هيك ريلاسيون سبيسيال، ونبنيو في حاجه مع بعضنا ونتشاركوا في حلم. هذا هو كي في لا ديفيرونس. وفما شكون يقول لك حلم مي العباد ما تصدقوش والا ما تشوفش فيه كريديبيليتي. احنا كل حاجه نقولوها نعملوها خلات فما كريديبيليتي، خلات العباد مامنين. وقت اللي قلنا لهم باش نوليو نمر 1 ولينا، وقت اللي قلنا باش نمشيو للانترناسيونال او شافوا في الجزائر توكا دون كيلكو موا كان مش الكونفينمون ممكن رانا كنا مشينا بيان سور، عملنا حتى معمل في الجزائر. دونك فما بوكو دو بيرسبكتيف وعندنا برنامج كامل للعالميه. اكسلون. شنو بقيه النقاط؟ الثانيه هي الكاليتي، قلتها لك قبل. الثانيه هي الكاليتي. ديجا احنا ايزو 9001 وعندنا دي برودوي لي برودوي من غير ما نطول فيه لا كاليتي. الثالثه هي ان ميتريز دو MLM. اجا اقول لك واحد في اي دومين لازم يكون كومبيتون. سي ان دومين سبيسيال، مش بارازار اللي قلت لك ما دخلوش باسكو سي ان دومين في دي كلي دو سوكسي، في مفاتيح نجاح خاصه به. مش معناتها حك راسك واعمل شركه نتاع MLM راهي معناتها تتطلب برشا حاجات، حاجه بركه ناقصه ما تنجمش، تتطلب برشا كريديبيليتي، برشا كاليتي، برشا اورغانيزاسيون، خاصه صدق العريبي. وانه فما برشا كلام على MLM. قبيله كنا نسمع في واحده من الشهادات قالت ساعات نخاف يظهر فيه تحيل، يظهر فيه كذا. شوف احنا شو رايك في الكلام؟ راي انا نجم اي دومين، فما حتى دومين ما فيش تحايل. صحيح. انا نسهلها على الاخر وما لازمناش نطولوا فيه، خاطر شيء بيداغوجيكمون سي تري سامبل. انت تونسي، احنا نحبوا ندافعوا على التوانسه. التونسي عنده شركه موجوده في تونس، ما يخلص فلوس الا ما ياخذ برودوي اللي هو يعرف اللي فما فالور اجوتي، ويعرف اللي الدوله فيها قانون اللي كل برودوي يلزم في الفاتوره مكتوبه 3% تمشي للدوله. الثلاثه هذوما موجودين، اختي مع روحك، ما فماش حاجه بركه مش موجوده، لا ابعد عليها. واضح؟ دونك سي تري سامبل، ماهوش صعيب باش نجموا نفرقوا باش نثبتوا بين شكون يحب يتحايل عليا وشكون اللي هو سهله برشا. سهله تاخذ موجوده شركه موجوده في تونس، شركه انت كي تخلص فلوس تاخذ برودوي داكور. والثالثه هو واللي يحب يدخل في هالمجال صادق العريبي، يحب يزيد على شهريته، ينطر 120 200 300 اللي تحكي عليه والاكثر شويه. حتى كنا نسمع في شهاده قالت انا استقلت من وظيفتي باش نتفرغ. فما شكون شنو يعمل؟ سهله برشا. هي سي ان ريزو. هو معناتها يلزم يلقى ان كونسي ارفيا يدخل معه. علاش احنا نعملوا هكايا؟ باش يأطروا، باش يفسر له، باش يوري عندنا ان بلاتفورم انترنت يعدي بها كوموند يفسرها له، ولكن ما يعرفش يعدي له هو اكسيتيرا. دونك حتى كان يجينا نحن نحطوه اون كونتاكت مع ان كونسي ولا ان كونسير قريب له باش يوقع التأطير، خاطر كلها تأطير وكلها فورماسيون اكسيتيرا. ويجم هو يختار انه يكون كليون كاو. فوالا بيان سور يدخل مي بينيفيسي دون ريدكسيون يكونوا كليون، وكيما يجم بشويه لابيتي فيان مونجون يجم هو يقول علاش لا نقول لاختي، علاش لا نقول جاري اكسيتيرا. وسا ديفيان سامباتيك، سا ديفيان فما حاجات فيها كيما قلت لك راهو مش فلوس بركه، راهو الاملام فيه برشا ريكونيسونس ريلاسيونيل، راهو عباد تخدم
على باني في السواري دو ريكونيسونس تطلع والناس تصفق عليها وتاخذ القلاده وتاخذ الجائزه وكل شيء. احنا المانجير ياخذوا جوائز كل ما تطلع الجراد، توصل حتى البي ام دبليو. داير فما شكون دانييرمون شنو ربحتوا بي ام دبليو؟ مش البي ام دبليو تتربح اي واحد يوصل للدرجه هذيك، مش هي برك. دونك هذاك تخلي الحلم، اي واحد مش يوصل للدرجه هذيك مش ياخذها. داكور تري بيان، واضح. هذايا ارفيا وقصه نجاحها سريعا وباش نختموا. وانت جيت بحذايا قبل صادق العريبي منذ مديدة توا في انجح في حياتك. صحيح وتعرفنا عليك اكثر. هذه ارفيا وكيفاش في بضعة سنوات توا نحكيو عليها وصلت الى رقم معاملات معتبر جدا بالمليارات. رقم المعاملات متاعكم قرابة 200,000 اللي يتعاملوا بصفة دورية او اقل دورية مع المنتوجات متاعك. هذا كل كيفاش عملتوا انت صادق العريبي؟ شنو سر التميز هذا اللي عملته في الام ال ام؟ والله ساكا بون السر هو يلزم فما برشا كونفيونس، برشا ثقه. والثقه راهي مش كلمه بركه، الثقه يلزم تكون عندك فيزيون، يلزم تكون عندك تصور، شفت روحي وين تحب تمشي، شفت روحي عامل الشيء هذا. وانا شايف روحي 5 سنين قبل كيما رونالدو. ديما نقولوا رونالدو شاف روحه. بعد اول حاجه ننصح العباد انهم ما يختاروش مش يعملوا، خاطر فما عباد يسون ايباربي نحب نعمل هذا وهذا وهذا. كيفاش مش يجم يعمل تصور؟ يلزم يعمل تصور، يلزم يعمل رؤيه ويشوف روحه ناجح. ثاني حاجه هو يلزم اون سو ريمي اون كوز. يلزمك انت تنقد روحك. انا في اي حاجه تجرى مثلا نيجاتيف نقول انا فاش غلطت، حتى كان مثلا قاعدين في اداره ومش انا غلطت، اولاد من الاداره غلط، صحيح نجم نقول لهم لا هذا كذا، لكن انا بعد كي نوخر نقول انا فاش غلطت. بعد كي نشلق ما عملت لهمش فورماسيون، نعمل فورماسيون ديما تي تو ريمي اون كوز. واخر حاجه هي ساميوزي. راهو يلزمك تعمل لي شو. انا فما حاجه كيما عرفتك البقل عليها مي دين مانيير بوزيتيف. لاتيتود هذيك نتاع انك ما تعطيش بوكو دامبورطونس وتمشي معناتها ما تجيش مأزق توحل. لا تاخذه افيك ريكول. شو تقول انت؟ ماذا مؤمن انك مش توصل، تقول هذه عقبه جست مش تصلح لي ايش فيها الخايبه هذيك، ايش فيها بوزيتيف باش يوصل لي نتعلم منها. اي لكن انا المهم عندي انا اليوم هو شنو الام ال ام. انه العباد اليوم يفهموا اني من غير ارفيا انه الام ال ام راهو فرصه بالحق ويا برشا. راهو اون بارل دو لا 3e بلو غروند اندستري او موند. راهي on parle ML lorsqu'on dit MLM راهو 10 مرات قد الاندستري دو لا ميوزيك في العالم. واو. راهو اكثر من مرة. راهي 200 مليار دولار. 200 معناتها حاجه قويه ياسر. دونك انا قاعد نخمم كيفاش تونس تنجم تستفاد من هذا. دونك اترافير ارفيا واترافير سي ديستريبيوتور. كيفاش؟ انه اول حاجه ارفيا كيش تمشي للعالميه تدخيل دوفيز هذاك نقولوا حاجه عاديه نعرفوها، لكن نمشي لابعد منك. بما انه فما في النجاح العالمي فما برشا فلوس. لكن لي بريم هذوك مش يتفرقوا، نحبهم التوانسه والجزيريه وهما اللي يستفادوا منهم اكثر ويدخلوا فلوس. ويجم يكون كبير برشا. على ذلك عملنا توكا برنامج تاهيل شامل نتاع لي نيتوركر هذوما، فيها دي فورماسيون منهم فورماسيون اون انجلي، باسكو ما تنجمش تمشي للعالم، ما تنجمش تمشي للصين، ما تنجمش تمشي لروسيا وانت ما عندكش انجلي. دونك باش ناهلوهم للانجلي، وان انجلي معناتها سبيسيفيك، فهمت؟ ومن غير حاجات اخرى نتاع كوميونيكاسيون. وان شاء الله تو نزيدوا نحكيو فيها في فرص اخرى، واحنا نتبعوا في التطور والايفولوسيون نتاع ارفيا. مع شكرك على حضورك بحذانا صادق العريبي مؤسس ارفيا. شكرا ليك سيدي، شكرا وبالتوفيق في بقيه المسار. الله يخليك. انجح في حياتك.